عفوا يا Ustaz. Tolong dibuka cadarnya karena supaya tahu kita bacaannya. Sudah dibuat aturan secara nasional. Kalau tidak mau buka langsung didiskualifikasi. Tidak ada ila huna? Tidak lah. Nizam, ada nizam. Asif ya Ustaz. اللقات فوق الرقاب آسف يا أستاذ. نادوا بتحرير الفتاة وألفوا فيه الكتاب. من هذه الفتاة الشجاعة؟ تواصلت مع بعض الأخوة من لهم اهتمام بالأمور الدعوية في إندونيسيا، وأتاني هذا الخبر. اسمه الأخت ميسرة، وهي طالبة في معهد العلوم فرع جامعة الإمام بمدينة ميدان الأندونيسية، قسم الشريعة المستوى الثاني. وللعلم كانت الجائزة الكبرى في هذه المسابقة بقيمة 30 مليون روبية أندونيسية، يعني ما يعادل 10,000 ريال سعودي. سبحان الله، هذا الموقف وهذا المقطع في يوم واحد انتشر انتشار غريب عجيب، وغارت الأمة لغيرتها. وهكذا هي أمة الإسلام، تنام لكن لا تموت. سبحان الله، هذه الفتاة منذ الآن صار الحدث له أسبوع، إلى الآن لا تستطيع إيقاف اتصالات الناس عليها، إلى درجة أن أغلقت هاتفها. الكل يريد دعمها وتأييدها، ولجنة المسابقة اعتذرت عن هذا الذي حدث معها. أصلا حتى المتابعين يقولون إيش لجنة التحكيم اللي يعني تجبر الفتاة بكشف الوجه؟ تأكدوا من شخصيتها في لجنة نسائية وتكشفها وخلاص. سبحان الله، أتتها الهدايا أضعاف مضاعفة عن الجائزة الكبرى. يعني لو هي فازت يمكن تفوز يمكن ما تفوز، لكن الجائزة الكبرى مع 10,000 ريال أتتها مبالغ أكثر من ذلك. فلله الأمر من قبل ومن بعد. الرزاق هو الله، المتصرف في الكون هو الله، هو الحكيم العليم. وهذا درس عقدي في اليقين بما عند الله. وصدق النبي عليه الصلاة والسلام: من ترك شيئا لله عوض